الو. صاير برد تتأخر. يا يابا الله اللي يستر. احكي بسرعة ولا تفكر. بالسيارة لأن دا سوق وما أقدر. ها زين عيوني، شوكت ترجع؟ ما أعرف بس أتأخر. لعد افتح كام. ما أقدر. لو ترجع لو اتخبل لو راح انجن. اي أحسن. شنو عفوا؟ دا أقولك ليش وإلمن. ارجع خلنا نطلع نفتر. اي لو أقدر ما أقصر. ارجع راسي يوجعني، ارجع بطني تأذيني، وديني للدكتورة يصير الوحدة تخليني. متقبلة تنخصيني. ترجع لو نبقى نسولف. شنو قابل منك خايف؟ كافي وبطلي هالسوالف. تحكي بنترة وتتحدث، اعترف بصفك وحدة ملتهي بيها وهاملني وعايفني مثل القردة. خل هالموضوع نسده. طلعوا صدق من يقولون لازم يجي يوم اللي يخون، نور ومروة يشمتون، هسه شسوي يا رب شلون؟ اهلي بصفك ليسمعون. احسن خليهم يشوفون، هم وياك اللي يصطفون. ليش كثر النق يجيب الفقر؟ يا عيني مسويت لك سحر. من ورا نقك راح انتحر. الو حبيبي، ايش يصير؟ انا بالمستشفى 4 خياطات و20 كسر. يعني ما راح تجي تطلعني؟ انا ادري بحظ الفقر.